يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال ويضرب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم ولم يكن له كفوا أحد صدق الله